الماء كاع يدخل هنا كاع هنا قريب نورمال ما جاي يدخل هنا تاع واحد اي هو الواد يعني كان هنا كاع هو صنع لنا لا كانيفو باش يهود هذا مضروب الواد تاع راه ما مليحه راهي صايي سير ما راهي خدام مضروب مش مضروب ديروا ابريمي هنا كاين بيتون هنا من فوق تبدا ابريمي فيديو بيتون لا باسكا Donc, après une étude, c'était la solution idéale, c'était Hadi pour créer la glissière en béton. Ou le mur de soutènement, parce que l'IA existe très loin de l'IA. هذاك الوقت حنا كاع ميم جماعة الكبار عندهم بروبليم دونك انا لونسي هاد ليتود باش درنا الاولى بدينا لينيساتيف الاول سيتي دو كري هاد ليمور سوفيرمون باش يلاقي على ليفوندرومون الفوكا والفوكا راه عندنا ثاني دو ترافو طاليطاج راه عندنا لابانتور كاع حنا باش نزوقو المدينة تاعنا والولاية تاعنا راك تعرف لا سيزون استنبار راهي جاية دونك ماذا بينا حنا تكون الولاية تاعنا في احسن حلة وماذا بينا تكون هنا كاين واحد On a créé un système de drainage, on a préservé le trottoir ou la partie hadi pour les béton pour un, avec un carrefour en béton, GBA. Il y a plusieurs articles, il y a plusieurs aménagements comme la peinture, comme les travaux pour accueillir la saison estivale. Comme on voulait faire la Jamila ou qu'on s'en a toujours sympa.